انا ابني راح يجيب الشهادة من الكلية وانا متاكد ناجح. ليش؟ لان انا مدرسه، اذا ما طلع معدل 100 الا شو على اذا انا بصور. هلا يا عمي. هلا بعمو هلا. طلعنا معدل 90%. هلا بابني هلا. جهاد طالعين معدل 90%. زين اقول لكم هاي مو غريبة طالعين 90%، شنو كنتوا تغشون وعلى صف الله قاعدين؟ والله ما نعمل اثنيناتكم. يابا شلون الغش يعني؟ انا اسمي جاسم بقاعه وهو اسمه حمزة بقاعه، ما تدري يا يابا. اي والله ولدي عاش ايديكم 90% كل واحد، والله العظيم ابطال. زين اقول لك ابني انتم على شنو راح تقدمون؟ شنو تعيد سنة ابني؟ جاسم الحق قول له راح يعيد سنة، المعدل ما عاجبني، معدل ما عاجبك شنو غير طلع 90%. والله عمو انا اعيد السنة لان المعدل ما عاجبني. والله يا يابا انا ما كنت طلعنا 90، احنا اثنين طلعنا 90، انا طلعت 50 وهو طلع 40. شلون؟ يعني انت مطلع 50 وهو مطلع 40، يا ربي يوم العلم والديك شي خلصك مني؟ حمزة تعرف تركض؟ انا بركض. يلا طلعت. يعني انهزمت وين تروح مني؟ يعني ما تجيب البيت وقت مطلع 50 ولا صارف عليه 3 ملايين طلع 50 اقول للناس.